جاك ترى والله هو جاك الحالة ترى هو. الو يا الموب. السلام عليكم. اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع ما بعربي، واليوم معي رياز. كيف تبغى السندوتش، حار ولا بارد؟ تابع فيلم انت ولا تلعب map؟ الله يعطيك العافية. طيب معلومة، ولا يا ولد لا تحرق علينا، الله يعطيك العافية. لا نحشر. معلومة قد لا تهمك، ترى الفانوس المعلق هنا حسب هذا الفانوس يوديك ان او يوريك ان الطريقة اللي قاعد تمشي معها صح او لا وزي كذا. يوجد زر في مكان ما الفتح، والله الاملا يصيح في الزاوية. يوجد زر في مكان ما الفتح هذا المنطقة. الو السلام عليكم. okay هنا ما يمدينا ندخل، okay فلازم ندور الحين زر اللي هو هذا صح؟ ها وشو؟ من هنا. okay طيب هنا يمديك تدخل اتوقع. كيف يمديك؟ ما يمديك، لا تسوق علي انت بعد. شوف في فانوس معلق في الباب. طيب انت ليش تقول لي من هنا من البداية؟ يا اخي عبيط. كذا؟ ايوه كذا؟ خلاص وخر خلاص. ما يمدي. الا يمدي. يا رجال هنا الله يعطيك العافية خلاص. فانوس اكبر من مستقبلي ولا انتبه. اقسم بالله. فتح الباب. مرحبا بك في عالم الشروق، اهلا. Welcome to sunrise. فتح الباب الحمد لله. okay في طريق من هنا، في طريق من هنا، بس اللي يقول الفانوس هذا هو. نتبع اصبر وش هذا؟ okay تحرياتي واشواقي، اهلا وسهلا. والله اوبا. okay هذا ال level الاول، حلو. يا ساتر يا رب، من بداية ال map احس ان فكرة ال map رهيبة، ما ادري ليش والله صدق. الحين ليش تركب فوق انت؟ ايش ما ادري انت ايش مختلف معي. ما ادري عنك. قاعد الو حلو بسم الله. okay نروح يسار. اي بعدين دنق لو قعدت كذا، بعدين قلت اقول خلني اوفر توقع في جيبي في نفس الوقت. الو بغيت ارجع ورا انا. وصلت انا. متاكد انك وصلت؟ لا. حلو جبناها. لا بعد فيه. okay وش ذا؟ شلون مت انا؟ يا ساتر فخ يوم وصلت. طيب وانا اروح الحين؟ اوه يسار ممتاز. okay هدي. okay حلو. لا تقول لا speed يروح وقتها يا شيخ، يقطع من القهر يا عيال. okay وين نروح بعدها؟ وين نروح بعدها؟ يسار. وين نروح بعدها؟ انا يسار. علقت هنا. okay شوف هذه ال speed اختصر على قدام، اذا لفيت يسار بعدها نط على قدام. okay اختصر. ايوه نط على قدام. لا يا اخي نط عندي، شفت؟ لازم تختصر. وش قاعد اقول لك انا من سنة جد. هذه اللي هنا شوف اللفة هذه لازم تختصرها وتروح قدام، مو باول لفه لا ثاني لفه. بقول لك متى تنط. okay نط قدام الحين. حرام عليك يا اخي، مو بكذا الله يعطيك العافية. الحين افهمني بعدين تعال نط الله يعطيك العافية. والله اختصر ام كل الاشياء. نط بس. طيب كمل. اها يقطع ام الاستيعاب الصفر. ما انجلط. دقيقة انا كله بالحجر يا اخي، شو اسوي انا؟ والله جلطتني. لا يقول سبب مني، ايش دخل عالي انا؟ كمل نط. الحمد لله السلامة. الله يسلمك. يا ساتر. لا تفقد توازنك لكي لا تفقد اعصابك. اح طمن. انا ما فقدت اعصابي، يعني باقي في اعصاب. كلنا باقي والله. والله فقدت اعصابي. الو شر. يا ساتر. ما ادري كيف، ما ادري. يوديك على ورا بعد. تكفى وصلني. يا ساتر يقطع امه جامدة، قسم بالله جامدة. اوه انا وين رحت؟ رجعت مكاني. رجعت يقطع امه جلطة. رجعت حتى انا رجعني يقطع ام الضيقه. وين وداه؟ جبتها انا يلا. اما كيف؟ شفت لما توصل عند ال bouncer؟ ايوه حاول انك تثبت، يعني تقعد تثبت هنا. تعال يسار هنا، تعال يسار هنا، تعال حتصقع. ايوه okay بس ايوه تراجع. تعال هنا تعال. ايوه ما ارقى هنا؟ الا خش هنا. حلو. انتظرني. طيب انا قاعد انتظرك. طيب انت جيت. okay هذا level 5، شوف كيف كاتبها. والله العظيم تصميم map حلو والله. انظر خلفك. حلو. ها؟ انت ليش نطيت الله يعطيك العافية؟ ما انت كنت انظر خلفك، انا نظرت خلفي وامامي وما ادري كذا. شوف. شوف كذا بس done. easy. 6 ليفلات ترى 14 level. الدخان يؤثر على صحتك او اقصد النظر على الطريق، انتظر حتى يذهب. ادور انا اي موته. ما في شيء اسمه تنقص، كله مشي. اما تعال ورايا، تعال ورايا. okay انا شفت طريق اصلا. سيده سيده تكمل. تعال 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 تعال، قاعد اشوف، انا قاعد اشوف. ايوه شوف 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 الحين. yep يسار كذا. اوه شوف الشمعة، لين الشمعة، لين الشمعة، لين الشمعة. ابى اشوف المشي. لا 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 بطيء. المفروض ننط. okay لا نط نط الا نط. شوفها قدامك والله مشي، والله شوفها كيف كلها مشي. شايفني؟ تعال اسوي زي كذا، ابغاك تجري تنقز هنا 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 بسرعة. بس كفو. اختصرنا كفو. بس هنا خلاص. طيب تعال. لا لا باقي باقي تعال. هذه كنا نزله على جنب. خلينا نشوف. تعال انقز هنا، صبر خلينا نطالع. okay. اوه هنا في لخمه كمان. لا انقز انقز. متنا متنا متنا. ايوه. شلون؟ بعدين bouncer اي. okay. امشي. لا. ايوه. الله. كفو. طيب اللي بعدها انزل. وخر انزل انزل. ما اخذت ال checkpoint، خليني اخذه. هنا. اضغط. مرحبا بك في عالم منتصف الليل. okay. اها. ايش؟ رجعنا ولا؟ okay اصبر يقول لك اتمنى. okay طيب. wow. ساتر. والله بركة غريب. شوف. والله بركة غريب. اها هنا. اما يسار. هنا. okay ما في checkpoint للحين. لا يعني انتبه لا تموت. هذا ال checkpoint هنا. خش على الدش. ايش هذا؟ تعال. okay. هلا ابي هلا ابي. بعدين اها لازم يسار او يمين. okay لا الله. كفو كفو. okay تعال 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 تعال. باركور من هنا من هنا من هنا من هنا. ايوه هذا هو checkpoint. اصبر وين رحت؟ غلط غلط، اطلع فوق ال cap. okay فوق ال cap اللي هنا. ايوه بعدين انقز فوق اليد هذا الطويلة. okay بعدين تعلي. حلو عجيب. 9 هذا صح؟ yep. oh shit هذا شوف كيف. مو كنا بعيدة؟ لا. اقعد نقز نقز هنا نقز. اوه بعدها يمين. ايوه. وعط عطى نقزه. الله وصلت. بعدين ننقز هنا خلاص. انت تطلع الدرج؟ ايه انت اذا رحت اللي على اليمين هذه خلاص درج. okay level 10. level 10 بسم الله. اوه بطيء ذا مو سريع الله يعطيه العافية. كذا انت تنقز على الطرف هنا. بعدين هذه تحاول توصل. okay وصلت. بعدها كمل. حلو. بعدين اوه bouncer هنا bouncer. حلو. طيب اعطيت checkpoint الله يعطيك العافية. خير تموت ترجع عندي. 11 حلو. ما في checkpoint، ليش ما في checkpoint الله يعطيك العافية؟ سهل سهل ال level. حلو والله تصميمه خرافي والله. مرة عجبني. شوف كيف حركة هذا فوق. yep. City Hall. okay في rift. What؟ يلا. يعني في زر ولا شيء يفتح لك. طب تعال تعال. شكله الطريق احنا جينا مكان خطا. الحين طويل العمر تعال معي. شوف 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 تعال. الفانوس هذا ما جاء عبث. شوف الفانوس. طيب. حلو. هنا على الفانوس الثاني. على الذيب اللي قدامك طايح. طيب. ايوه. بعدين الفانوس. ايوه بعدين في لا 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 اتوقع في باب شايفه. اوه طعم الفهاوه حلو. Yep. طيب بعده اتوقع يودينا ال rift اذا ما خاب ظني. والله وداني damn والله جامد. طيب فتح الباب. مرحبا بك في عالم اعماق البحر. شوف كيف الثيم يمين بالله جامد. تحت تحت تحت. عجبتني الحركة والله عجبتني والله مرة ال map رهيب. عليك الدخول في حلقات ماليه، حاول فعل ذلك بسرعة. اوه. يا اخي ليه تضغط؟ اوه اقسم بالله خرافي. انا اسويها بالسباحه تدري هذه؟ انت خليك اول ما تخلص بنشوف. شفت كيف؟ يا لبي يا ال map كذا اقسم بالله خرافي. جاك ترى والله هو جاك الحالة ترى هو. الو يا ال map يمين بالله خرافي. سويتها. انتظرني. سويتها. okay باقي ليفلين، يلا انتظرك. Let's go. Okay يقول لك اضغط زر فتح الباب. الفوانيس تفقد توازنها لسبب ما، اعتقد انك ليس بحاجتها او ربما لم تهتم لامره. Okay هذا نظام زحلقه. لا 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 damn. Okay لا تنط. وقف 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 وقف. قلت لك وقف. والله طولنا. كفو. تكفى. الله القم وصلتها اخيرا. يقول لك انت تقترب من الفوز فقط، افهم طريقة عمل الازرار، هناك احمر وازرق، حاول تنسق بينهم يعني، هذه الزبدة. Okay فهمت الطريقة انت؟ هذا ازرق هذا احمر. Okay اول شيء نضغط الاحمر، قصدي الازرق عشان نمشي عند الاحمر. طيب امشي. Okay بعدين هنا نضغط الاحمر. خلينا نفكر ايش نضغط. طيب خلينا اروح، خلينا اروح. يلا روح خلاص روح تعال. وخر ارجع انت ورا. يلا روح. والله بخلص انا اول، لا اضغط شيء. شايف كيف ال glitch اللي سويته؟ شوف انا وين. طيب الله يعطيك العافية. الحين وش اضغط؟ ازرق؟ ما ادري عنه. اصبر لا تسوي شيء. ما نسوي شيء انا وين؟ ازرق احمر. طيب وين ودينا الازرق؟ الازرق يوديك على ال bouncer اللي هناك. شلون نروح له؟ حط احمر وتعال من هنا. ايوه تعال. نزلنا من هنا. سوي respawn. حط ازرق. امشي على respawn. على اليسار. حلو. اوه بالله كيفني ماني ذكي. دقيقة. اوه أوف. ازرق. اوف يقطع ام الحركة الجامدة. هذا لازم تضغطه في الهواء عشان يوقف. لا من هنا من هنا من هنا من هنا. اوه يا الحركة بس مو غلط. شوف من عندي، شوف عندي، تعال في نسمع لما نضغط ال bouncer في هنا bouncer، شوفوا شايف هذا؟ شوفوا فوق. لازم نضغط عشان يصير احمر. لا هنا هنا تعال هنا انا طلعت. Okay ايوه الحين احمر. الاحمر وين؟ حلو بعدين اوه هذا نضغط ازرق بعدين نزلنا الله جبته GG هذا. بجي. اضغط الازرق وبينزلك ال bouncer اللي تحت وبيدفك عندي بس. اقسم بالله ال map رهيب. طيب بعدها خلينا نشوف تو انكسر هذا. GG انتهينا. طيب GG بس وش النهاية يعني؟ ايش نسوي؟ ما في نهاية خلاص. هلا ابي. هلا ما تنط يا غشاش. يعطيكم العافية على المشاهدة، لا تنسون زر ال like وقناة ريان في ال description، كود ما في ال description، ولا تنسوا كود shop VSL، واشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين، يعني خلونا نوصل 500,000 في اقرب وقت. ان شاء الله استمتعتم في ال map زي ما استمتعنا لنا، واشوفكم على خير، سلام.